أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. متن تحفة الأطفال والغلمان للشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله، نقدمها بصوت التلميذ محمد طه العواجي. أولا المقدمة. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. ثانيا أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فهو التبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف بالحلق ست رتبت فالتعريف، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إضغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تضغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إضغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل، في 5 من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صدفنا كم جاد شخص قد سما ثم طيبا زد في تقندر ظالما. ثالثا أحكام النون والميم المشددتين، وهي بيت واحد. وغنى ميما ثم نونا شددا وسمي كلا حرف غنات بادا. رابعا أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تأتي قبل الهجاء لا ألف لينة لذي الحجاء. أحكامها 3 لمن ضبط، إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسميه الشفوي للقراء. والثاني إضغام بمثلها آتى وسمي إضغاما صاغرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفويا، واحذر لا دواء وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. خامسا حكم لام ألف ولام الفعل. للام الحالان قبل الأحرف أولاهما إظهارها فالتعريف. قبل 4 مع 10 خذ علمه من ابغي حجك وخف عقيمه. ثانيهما إظهارها في 4 و10 أيضا ورمزها فاعل. ثم صرح من تفز لفظ نعم دع سوء ظن ذر شريفا للكرم. واللام الأولى سميها قمريا واللام الأخرى سميها شمسيا. وأظهرن لما فعل مطلقا في نحو قلنا عن وقلنا والتقى. سادسا في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق. وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكونا اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين. ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا أو حرك الحرفين في كل فقل كل كبير وافهمه بالمثل.
سابعا أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسمي أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا، حروفه ثلاثة فاعيها من لفظ وإن وهي في نوحيها. والكسر قبل الياء قبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم. والنين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل إعلنا. ثامنا أحكام المد. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمات وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمن وإيمانا خذا. ولازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طولا. تاسعا أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معا كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا. والمد وصفه فحرفي بدا كلاهما مثقل إن دغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول الصور وجوده وفي 8 انحصر، يجمعها حروف كمعاس المقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح الصور في لفظ حي طاهر قاض حصر، ويجمع الفواتح ال14 سله صحيرا من قطع كذا اشتهر. أخيرا الخاتمة. وتم ظنه بحمد الله على تمامه بلا تناهي، أبياته ند بدل ذنها تاريخها بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام